ونبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. حقق الوداد المغربي أول انتصار له في المجموعة الثانية من دوري أبطال إفريقيا، وجاء بصعوبة على حساب ضيف سيمبا التنزاني بهدف في آخر أنفاس اللقاء. وضمن المجموعة الثالثة خيم التعادل السلبي على مباراة الترجي التونسي وضيف بيترو أتلتيكو الأنغولي المتصدر. الوداد وصف بطل النسخة الماضية لا يزال يبحث عن أول انتصار له في مجموعة هذه النسخة. هدوء المدرب عبد الحق بن شيخة سبق أول فرصة للضيوف، وهنا باليكي كان قريبا جدا من تسجيل هدف مبكر. رد الوداد جاء برأسية أمين أبو الفتح، لكنها لم تشكل خطرا كبيرا على مرمى الضيف التنزاني. جماهير الوداد ظلت تشجع وتدفع بفريقها نحو الأمام، لكن النتيجة بقيت على حالها، وحتى القائد يحيى جبران لم ينجح في ترجمة ركلة جزاء إلى هدف أول للفريق المغربي. المدرب عادل رمزي تحسر، عاش ضغطا كبيرا وانتظر حتى الأنفاس الأخيرة من المباراة. الجزائري زكريا دراوي استلم كرة حولها بقوة إلى الشباك، مانحا فريقه انتصارا مهما وسط فرحة عارمة بأول 3 نقاط للوداد في المجموعة الثانية. متصدر المجموعة الثالثة بيترو أتلتيكو الأنغولي نزل ضيفا ثقيلا على مضيفه الترجي التونسي بملعب حماد العقربي. المدرب سانتوس بدا مرتاحا عكس نظيره التونسي طارق ثابت الذي كان جالسا متوترا. شوط أول شهد اندفاعا بدنيا كبيرا من الجانبين، أما الفرص فعلى قلتها لم تترجم إلى أهداف. في المشهد الثاني دخل أبناء باب السويقة بعزيمة أكبر بحثا عن هدف التقدم، وأخطر الفرص كانت من ركلة حرة مباشرة لياسين مرياح الذي كان قريبا جدا من تسجيل أول أهداف المباراة. غابت الحلول وبقيت النتيجة على حالها. الفريق الأنغولي عاد بنقطة إلى الديار معززا موقعه في الصدارة، بينما اكتفى الترجي بالتعادل. والله صحيح احنا ضيعنا نقطتين على ارضنا صحيح، لكن في نفس الوقت الاولاد عملوا ماتش باهي بصراحه، ما بخلناش الملاعبيه بصراحه، خاصه في الشوط الثاني كنا جيدين بصراحه. الفريق المنافس ده فريق محترم جدا جدا ساده، معناتها ليه مده كبيره مع بعض، واحنا حبينا نعملوا رده الفعل بعد الماتش اللي فات مع الهلال السوداني. اليوم من ضمن اللاعبين عملوا اللي عليهم بصراحه، معناتها كانوا في الملعب جيدين، سعوا باش نمركيو خاصه في الشوط الثاني. من جهة أخرى أشاد مدرب الوداد المغربي عادل رمزي بالمردود. هو حقق الأهم بحصده نقاط 3 في هذه المواجهة. بالنسبه الاهم هو 3 نقاط. بالنسبه لي انا شخصيا هذه لا كوب دافريك، تماركي في الدقه الاولى ولا تماركي في الدقه 95 ماشي مشكل. جانا بينالتي في ميتون الاولى، كون سجلنا يمكن يكون المباراه سهل، ولكن على العموم الدراري داروا اكثر من جهتين، زعما مشكورين، انا برافو عليهم، برافو عليهم. هذه الحاجه اللي تنساوها، وان هاد الدراري هادو راه من شهر 9 لهذا راه كل 3 جور لي ماتش هي ماشي اكسكيوز، ولكن راه طالع عليهم هذا الشيء هنا وتيحاولوا يتقالوا. أذهل توني كروس وأشاد به ميسي. نيكو باز أكبر موهبة قادمة في الريال. من أين قدم النادي الملكي بهذه الموهبة الخارقة؟ من يكون هذا الصغير؟ ما هذه الجرأة والبسالة التي قادته للإطاحة بالدفاعات الإيطالية وتوقيع هدف في غاية الروعة؟ أسئلة عديدة تبادرت لكل أذهان المتابعين والمحبين حين فاجأ اللاعب نيكو باز الجميع في مواجهة نابولي الأخيرة، فلم تمر سوى دقائق معدودة من قدومه من بنك الاحتياط ليذهل الجميع ويبصم على هدف في غاية الروعة بتسديدة من خارج منطقة الجزاء. الريال كان متعادلا 2-2 ويعاني ضغطا قويا من نادي الجنوب الإيطالي، واعتقد البعض أن كارلو أنشيلوتي جن جنونه، وبدأت معالم التقدم في السن تظهر عليه حين ظهر الفتى الأشقر وهو يستعد للدخول لأرضية الميدان، لكن الطاولة انقلبت عليهم بعد فترة وجيزة ودخلوا في حالة من الذهول والانبهار.
فما هذه الجوهرة الفريدة من نوعها التي نحكي عنها؟ وما الإمكانيات الخارقة التي يتمتع بها وجعلت حتى ميسي بدوره يشيد به؟ ليس ذلك فحسب، ذو 19 ربيعا جعل حتى كارليتو في حيرة من أمره، وصدم الألماني توني كروس الذي طلب تواجده في التدريبات باستمرار. نعم، كما تسمع عزيزي المتابع، نحن لا نحكي عن لاعب عادي أو عنصر ابتسم له الحظ صدفة، بل عن فتى الميرينج القادم بقوة. لن نطيل عليكم أكثر من هذا، وسنطلعكم على كل ما تريدون معرفته عن الصغير. كان يعتبر نجم الكاستيا والجوفينيل دون منازع خلال الموسم الماضي، وأحد النجوم المفضلين لمدربه ألفارو أربيلوا الذي أمر راؤول جونزاليس بتصعيده لينضم إلى أكبر فئة عمرية في قطاع شباب الريال. ثم ساهم مستواه اللافت وقدراته غير العادية في صعوده مؤخرا إلى الفريق الأول. أنشيلوتي حائر في مركزه. من تنوع إمكانيات وقدرات اللاعب الذي يحمل الجنسيتين الإسبانية والأرجنتينية، اعترف المدرب كارلو أنشيلوتي بأنه حائر في توظيفه داخل الملعب. فهو لاعب وسط شامل يستطيع الدفاع والهجوم، أشبه قليلا بالنجم الأوروغواني فالفيردي. قال عنه المدرب الإيطالي أن بإمكانه حتى اللعب كجناح وهمي وصانع ألعاب، فهو مهاري وسريع ويجيد التحرك في المساحات بذكاء، نادرا ما يتحلى به لاعب في مثل عمره. توني كروس يتعرض للصدمة. ليس من السهل على أي لاعب شاب أن يثير حماس توني كروس، فهو شخصية بصفات ألمانية تتحلى بالكثير من الهدوء والرصانة، ولكنه حين رأى ما يقدر نيكو باز على فعله والعروض التي قدمها في أيامه الأولى بالتدريبات مع الفريق الأول، خرج على الفور واختصه بإشادة نادرة، بل وطلب من الجهاز الفني تغيير القواعد المتعارف عليها في ريال مدريد بمنح نيكو باز الفرصة بالتصعيد كلاعب مع الفريق الأول. فقال عنه: هذا الصبي يجب أن يتدرب معنا كل يوم لأنه رائع. أرجنتيني الهوى عاشق لميسي. رغم ولادته في مدينة تنريف الإسبانية، إلا أن نيكو لديه ولاء لوطنه الأصلي الأرجنتين، فهو يمتلك علاقة خاصة مع قدوته ليونيل ميسي، وفرح كثيرا حين اعتبره أفضل لاعبي العالم مستقبل منتخب التانغو. وتحدث معه ميسي بنفسه لأول مرة حين تم استدعاؤه لتمثيل المنتخب الأول للأرجنتين قبل أكثر من عام، وكان أمام فرصة في هذا العمر المبكر لخوض المونديال والتتويج ببطولة العالم، ولكن تم استبعاده من القائمة النهائية في آخر لحظة، واعتذر له المدرب ليونيل سكالوني بنفسه.